معانا الخيط خيط كليم متوسط السمك، مايل اكتر ليه ان هو يكون سميك، فهستخدم معاه ابرة مقاس 8 ملي علشان الشنطة تبقى نوعا ما مش ناشفة قوي. هنعمل 8 سلاسل بالشكل ده، نلف الخيط ونعمل عقدة البداية، وهنبدأ نعمل 8 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 بالشكل ده. ده العرض اللي انا هعمله بالنسبة للقاعدة. احنا هنا هنبدأ القاعدة، هعمل العرض بالشكل ده معانا، وهنبدأ ان احنا نعمل سلسلة ارتفاع كمان، وهبدأ ان انا انزل تحت حرف الفي بالشكل ده. نعمل غرزة حشو، هكمل. المفروض ان احنا في نهاية السطر يبقى معانا 8 غرز حشو. 2 4 6 8. تمام كده، شغالين صح. هرتفع سلسلة وهشتغل تحت كل غرزة تقابلني غرزة حشو بالشكل ده. زي ما انتم شايفين خيط الكليم، اللي عايز يعرف معلومات اكتر عن خيط الكليم يشوفوا في الفيديو، كنت منزلة معلومات اكتر. طبعا خيط الكليم طالع ترند الفترة دي في مصر، ف تقدروا ان انتوا تشتروه وتعملوا بيه، بس طبعا الافضل تكونوا ايديكم متدربة على الشغل بالكروشيه، لان انتوا شايفين هو بيبقى نوعا ما الشغل بيه مبيبقاش الطف حاجة لو احنا مش متدربين يعني كفاية. هنا اشتغلنا تاني سطر، وهكمل بنفس الطريقة عدد من السطور لحد ما اوصل للارتفاع اللي انا عايزاه القاعدة بتاعتي. انا هنا العرض بتاع القاعدة كان عندي حوالي 14 13 سنتي، 13.5 سنتي للارتفاع اللي انا عايزاه، وهو 16 سنتي. هكمل كل لحد ما اول ما اوصل لنهاية السطر هرتفع سلسلة، وهشتغل في الثمان غرز اللي هيقابلوني، غرز حشو لحد ما اوصل لنهاية السطر، وهكذا رايح جاي رايح جاي لحد ما اوصل للطول المناسب. هكمل عدد من السطور وارجع له. هنا وصلنا لنهاية السطور اللي انا عايزاها، والمقاس معايا بقى 16 سنتي زي ما احنا عايزين بالشكل ده. ده كان اخر سطر احنا عملناه. هرتفع سلسلة وهشتغل داير ما يدور حوالين، هشتغل داير ما يدور بالشكل ده حوالين السطور اللي انا اشتغلتها. هعلم اول سطر علشان اعرف ان هو ده. دي كده اول غرزة اشتغلت فيها، هعلمها وهبدأ ان انا اشتغل تحت كل غرزة تقابلني غرزة حشو داير ما يدور بالشكل ده. طبعا الشغل في الجنب مبيبقاش ممهد لينا، فاحنا بنحاول ان احنا زي ما احنا متعودين نلاقي لنا اماكن نشتغل فيها. بس الغرزة هنا 2 علشان اعمل الزوايا عشان تكون معايا الشنطة. هي الشنطة كده كده هتكبر مننا واحنا شغالين، الشنطة كده كده هتكبر مننا واحنا شغالين. فهنا اشتغلنا غرزة، هنكمل كمان غرزة
في نفس المكان. وهكمل بقى هشتغل تحت كل غرزة تقابلني بالشكل ده. طبعا هيبقوا هم معروفين 8 غرز اللي احنا بادئين بيهم خالص السطر، فالشغل في الطرفين دول عادي سهلين يعني مفيش فيهم اي حاجة. بالشكل ده كده. انا وصلت. هكمل هنا وهنا وارجع لكم. هكمل هنا زي ما بدأنا الحتة دي وهنا وارجع لكم. هنا وصلنا لنهاية السطر والعلامة اللي احنا كنا عملناها وغرزة السلسلة اللي ارتفعنا بيها علشان نبدأ السطر ده. كده اشتغلنا داير ما يدور حوالين القاعدة بالشكل ده. بقت معانا بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين. هنقفل بقى السطر وعايزين عندنا خيارين، لا اما ان احنا نقفل بمنزلقة ظاهرة بالشكل ده كده العادية خالص بتاعتنا، او ان احنا نقفل نشتغل حلزوني، او ان احنا نعمل الطريقة اللي هي منزلقة بالطريقة اللي بتبقى نوعا ما متدارية شوية. ندخل من هنا كده ونكمل الشغل. تمام. انا هشتغل حلزوني، ما بحبش بصراحه كل ده. انا هشتغل حلزوني. انا بفضل ان انا اشتغل حلزوني في منفى. هنا اول غرزه بدأنا فيها اللي هي دي هنبدأ ان احنا نشتغل بيها. هنبدأ نشتغل فيها على طول، بس طبعا هنحتاج معانا الماركر في كل سطر علشان نقدر ان احنا نعرف اول غرزه. مش هرتفع سلاسل ولا اي حاجه. الحلزوني بيبقى زي ما احنا شغالين كده داير ما يدور من غير اي ارتفاعات. اللي هنشتغل في السطر الجاي هنشتغل في الحلقه الخلفيه، لان هتبقى دي القاعده جوه كده بالشكل ده. وانا هبدا بقى ارتفع بالجسم بتاع الشنطه. فانا محتاجه ان انا اسس. انا كده اسست اول غرزه داير ما يدور حوالين القاعده. هبدا ان انا ارتفع بالشكل ده. هشتغل في الحلقه الخلفيه هنا. هشد الخيط وبقى عندي حلقتين على الابره. هشد الخيط بقى عندي 2 غرزة حشو بالشكل ده. وهنعلم دي اول غرزة في السطر الجديد. تمام. وهكمل غرز حشو داير ما يدور لحد ما اوصل للعلامة اللي انا علمتها دي. وكده اكون ارتفعت باول سطر من السطور بعد القاعدة. كده خلصت القاعدة عندنا خلصت. هبدأ بقى ان انا ارتفع بالسطر الجاي. تمام. هكمل بالشكل ده كده. تمام. هكمل بالشكل ده كده. ده شكل السطر الاولاني. دي شكل القاعده بتاعتنا. هنبدا ان احنا نشتغل منزلقه في اول سطر اشتغلناه في اول غرزه. وهنرتفع سلسله. نحاول ان احنا نرتفع شويه قوي كده. وهنبدا ان احنا ناسس الغرزه بتاعتنا. في اول واحده فهنقول 2 4 6 8 10 11. تمام. هنا 2 4 6 8 10 11. فهيبقى الشغل في دي. هنعلم الزاوية دي كده ونقول هنا 2 4 6 8. تمام. فكده الغرز اللي هي هتبقى بين الغرز كده أسسنا الزوايا اللي هنشتغل فيها الغرزة بتاعتنا. هي دي اللي هتبقى غرزة المتميزة يعني بتاعت الشنطة، الغرزة الأساسية. هنبدأ ان احنا ارتفعنا سلسلة وهنبدأ ان احنا نلف الخيط على الإبرة. وهننزل في نفس المكان اللي ارتفعنا منه السلسلة. وهنشد الخيط
هنلف الخيط على الإبرة تاني وننزل في نفس المكان ونشد الخيط. نلف الخيط على الإبرة تالت وفي نفس المكان هننزل ونشد الخيط. بقى عندنا 1 2 3 4 5 6 7 لفات على الإبرة بالشكل ده. هحاول ان انا ارتفع شوية وهشد الخيط واطلع من ال7 حلقات مرة واحدة، وهعمل سلسلتين 1 2، وهكرر نفس اللي انا عملته ده في نفس الغرزة تاني. هلف الخيط وهنزل في نفس المكان واشد واطلع كده اول لفة. هلف الخيط وهنزل واطلع كده تاني لفة. هلف الخيط وانزل واطلع كده تالت لفة. نعد نلاقيهم 7 حلقات على الإبرة. هنشد الخيط ده من الغرز بتوع اللي احنا هنشتغلها في الشنطة. تمام، اشتغلنا كل ده في غرزة واحدة. تمام، هنبدأ بقى ان احنا نشتغل الغرز اللي بعدها. نيجي للغرزة اللي بعدها دي ونلف الخيط وهنشتغل غرزة عمود بلفة عادية خالص. نلف الخيط ونطلع من كل حلقتين مرتين على مرتين، وهنكرر ده بالشكل ده كده. تمام بالشكل ده. يا رب يكون الشرح واضح. هكمل لحد ما اوصل للعلامة بتاعت الغرزة دي. سوري، نلف الخيط عواميد بلفة بقى، غرزة العمود بلفة بتاعتنا العادية خالص بالشكل ده كده. نكمل هنا وصلنا للغرزة للعلامة، ودي الغرزة التانية اللي هنشتغل فيها الزاوية التانية. هنشتغل فيها نفس اللي اشتغلناه في الغرزة دي، هنكرره تاني. هنلف الخيط على الإبرة وننزل في نفس في الغرزة، نطلع بالشكل ده. نلف الخيط وننزل ونطلع بالشكل ده. نكرر ده 3 مرات كأننا بنعمل غرزة عمود بلفة بس ما بنقفلهاش، وهنقفل سلسلة بالشكل ده. وهلف الخيط وانزل اعمل حلقتين 2 3 بالشكل ده. تمام، يطلع منهم كلهم، وده بقت الغرزة بتاعتنا. تمام، في الزوايا كده بنشتغلها. وفي الغرزة اللي نكمل غرز عواميد بلفة، وهنكمل لنهاية السطر. هكمل بنفس الطريقة في الغرز اللي ما بين الزوايا اللي احنا علمناهم. هنشتغل غرزة عمود بلفة عادية، ولما نيجي للزاوية هنشتغل نفس الغرزة دي. هشتغلها لسه هنا مرتين، مرة هنا. وصلنا لنهاية السطر ده بالشكل ده. الزوايا غرزة الباف اللي عملناها في الزوايا بالشكل ده. تمام، هنقفل بقى بغرزة منزلقة هتبقى في الفراغ تحت السلسلتين اللي اشتغلناهم بين غرزتين الباف دول. هنشتغل غرزة منزلقة بالشكل ده، وهرتفع سلسلة. والشغل هنا هيبقى السطر ده هيبقى سهل، هيبقى عبارة عن فوق كل غرزة باف هنشتغل غرزتين باف زي ما اشتغلنا في السطر اللي فات. فهنحاول ان احنا نرتفع كده بالخيط شوية. 1 2 3 ونشد الخيط ونطلع من 2 ونعمل سلسلتين، وهنكرر برضو نفس الطريقة. 1 2 3 بالشكل ده. هنا غرزة المنزلقة مش باينة زي ما احنا شايفين، فتمام هنكمل. وهنكمل في الغرز اللي بعدها غرز عمود بلفة فوق كل غرزة الجوانب دي كده لحد ما نوصل لغرزة الباف. هنكمل برضو فوقيها
هنكمل غرز عمود بلفة. هنعمل برضو فوق غرزة الباف غرزة باف، نلف الخيط 3 مرات بالشكل ده، ونتأكد ان احنا عندنا 7 حلقات على الإبرة. تمام، ونطلع منهم كلهم، نشد الخيط ونطلع منهم كلهم، وهنعمل غرزتين سلسلة، وهنكرر بنفس الطريقة. نتأكد ان احنا عندنا 7 حلقات على الإبرة، 2 4 6 7. تمام، وهنكمل فوق كل غرزة عمود بلفة تقابلنا غرزة عمود بلفة بالشكل ده لنهاية السطر، وهنكمل عدد من السطور لحد ما اوصل للارتفاع اللي انا عايزاه، لحد ما اوصل لارتفاع الشنطة اللي انا عايزاه. وبعد كده هنبدأ نتناقص. هكمل فوق غرزة الباف، هشتغل غرزة باف بالشكل ده، وفوق غرزة العمود بلفة. هي الموضوع ثابت، يعني ثابت ومتمهد لينا جدا، الموضوع سهل. فوق العمود بلفة عمود بلفة، وفوق غرزة الباف غرزة باف، ولما بنوصل لنهاية السطر بنقفل بمنزلقة. هنا وصلنا الطول ده كده، وصلنا ده كان اخر سطر عملناه. هنا وصلت للطول ده، والطول اللي احنا عملناه حوالي عملنا حوالي 13 سنتي من بداية ما بدأنا اشتغلنا في الشنطة لحد السطر ده. فكده خلاص هكتفي بالسطور دي، وهبدأ بقى اشتغل من اول السطر الجاي تناقص. ده كان اخر سطر وصلنا له، اخر عمود بلفة اشتغلنا بيه. هنيجي عند الغرزتين اللي بين السلسلتين اللي بين غرزة البف دي، وهشد غرزة منزلقة كده بالشكل ده، وهرتفع سلسلة زي ما بنشتغل عادي، وهعمل غرزة بف هنا. هعمل غرزة بف عادية، 1 2 3، وهشد الخيط وهعمل سلسلتين. هشتغل غرزة بف عادية في السطر ده، وده اول سطر من سطور اشتغل كمان 1 2 3 كده. بقيت غرزة البف بتاعتنا اللي في الجنب اللي احنا شغالين فيها بالشكل ده. هنبدأ بقى ان انا المفروض ان انا اللي عليها الدور دي هشتغل هنا غرزة عمود بلفة. انا هفوت الغرزة اللي جنب غرزة الباف دي، مش هشتغل فيها. وهنا اول تناقص ان انا هفوت اول غرزة من غرز العمود بلفة، وهشتغل في الغرزة اللي بعدها على طول غرزة عمود بلفة، وهكمل غرز عمود بلفة عادي لحد التناقص بتاعنا. هنا ما اشتغلناش فوق، هنا ما اشتغلناش فوق الغرزة الباف، فوق غرزة العمود بلفة دي اشتغلنا في التانية على طول. فبدأنا من التانية والتالتة، هنفضل شغالين لحد ما نوصل لغرزة العمود بلفة، لغرزة الباف الجديد اللي عليها الدور. للغرزتين، اخر غرزتين قبل غرزة الباف هشتغل في غرزة فيهم، الأخيرة برضو هفوتها، مش هشتغل فيها، مش هشتغل في الغرزة دي خلاص، فهفوت الغرزة دي. وهنا هيبدأ اول تناقص، هيبقى بالشكل ده كده. طبعا في وصلة، فهشيل الوصلة معاكم. في ناس بتربط في ناس بتخيط الطرفين بالإبرة والخيط العاديين بنفس لون، طبعا نفس لون الخيط اللي احنا شغالين بيه. وفي ناس بتوصلها زي ما هي كده بتربطها عادي، وفي ناس بتوصلها كأنها خيط جديد زي ما بنوصل اي خيط جديد في الكروشيه. انا بغرزة العمود بلفة الاخيرة دي، زي ما فوتنا اول غرزة في السطر بعد غرزة البف، زي ما فوتناها هنفوت هنا، وهيفضل الشغل بالشكل ده. اول غرزة جنب غرزة البف بعدها وقبل الغرزة الجديدة ما بنشتغلش فيها على مدار السطر ده
والسطر اللي بعده نفس الكلام. وهو ده التناقص بتاعنا، هيكون بالشكل ده. هنفضل شغالين غرز عواميد بلفة لحد غرزة العمود بلفة اللي قبل غرزة البف، وغرزة العمود بلفة اللي قبل بعدها ما بنشتغلش فيها ابدا، بنشتغل غرز بف عادية بنفس الطريقة، غرزة بف وبينها واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة. بشد الخيط وبطلع من التلاتة مرة واحدة، وبعمل سلسلتين، واحد اتنين بالشكل ده. وانا واخدة طرفين الخيط معايا هنا اهو تحت الغرزة يا جماعة، واحد اتنين تلاتة بالشكل ده. تمام. وهنفوت غرزة العمود بلفة دي، مش هنشتغل فيها، وهنشتغل في اللي بعدها. وكده هنكمل بنفس الطريقة لنهاية السطر في كل زي ما قلنا. تمام. هكمل بقى لنهاية السطر غرز عواميد بلفة وقبل غرزة البف وبعد غرزة البف ما بشتغلش، بفوت العمود بلفة اللي بعدهم وبكمل لنهاية السطر. هكمل السطر ده ونرجع نشوف الشكل الشنطة. هنا وصلنا لنهاية السطر، وكده الشكل النهائي. اشتغلت سطرين من سطور التناقص، وكده الشنطة بقت معانا خلاص. مقعدناش هنشتغل، هنشتغل بقى الايد وهنقفل في يعني نفس هشد الخيط كده المنزلقة بالشكل ده. وعايزة اقول لكم هنقيس مع بعض دلوقتي الشنطة بقت معانا مقاسها قد ايه بالشكل ده. هنقيس بقى طول الشنطة. عايزه ان انا اقول لكم ان انا فكيت سطر علشان حسيتها كبيره قوي معايا، ففكيت سطر ما كنتش اشتغل فيه. يعني انا اشتغلت 3 سطور عشان الخيط ده فعلا عشان الخيط ده فعلا كبير، فاشتغلت 3 سطور من غير تناقص، اللي هو كان سطور اولاني وبعدين تناقصت في سطرين. فتوتال الشنطه معانا طولها حوالي 17 سنتي، 20 سنتي. ده عرض الشنطه. عرض الشنطه حوالي يعني من 20 ل25 على حسب القاعده، بس هي اكبر 25 سنتي. ده عرض الشنطة وطولها حوالي 17. فده مناسب جدا لشنط الكيلو. هعمل الايد بنفس غرزة الباف دي. الايد بتاعتها هتبقى بنفس الغرزة بتاعت غرزة الباف، بس هيبقى في اختلاف بسيط، وهو اننا غرزة الباف كنا بنشتغل 3 لفات على الابرة، يعني بنلف كده ونرجع 3 مرات. هنا في الايد هنشتغل مرتين بس، واحد اتنين تلاتة بالشكل ده. وهنشد الخيط ونطلع، وهنعمل بدل غرزتين سلسلة يبقى سلسلة واحدة، وهنرجع واحد اتنين بس. يعني العدد هيبقى معانا 5 لفات بس. هنعمل سلسلة ونلف الشغل، وهنشتغل برضو كذلك واحد اتنين. يعني بيبقى عندنا هنا واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، 5 لفات على الابرة. ونشد الشغل ونعمل سلسلة واحدة، واحد اتنين. هنكمل ونعمل سلسلة، وهكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. نلف الشغل واحد اتنين، وبين كل غرزة بف التانية هشتغل سلسلة واحد واحد اتنين. هكمل ما اوصل لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه بتاع الايد، وارجع لكم نفس الطريقة. هرتفع سلسلة. خلصنا الايد بالشكل ده كده، طلعت معانا بالشكل ده. طبعا عشان الشنطة بومبي، فمش عارفة ان انا يعني كادر صغير خالص ان انا اصورها. بس انا عايزة احاول ان انا اصور لكم طول المقاس الايد. انا حاسة ان الطول ده كويس بالنسبة لي، حوالي 28 سنتي بالشكل ده. هبدأ بقى ان انا اوصل الايد. شكلها هتبقى كده، شكلها كده. طبعا هي منفوخة الشنطة، مش عارفة ان انا هنزلها جامد. هبدأ ان انا اخيط
احنا هنا كنا طالعين من الجزء بتاع اللي احنا كنا شغالين فيه البف ده، هنيجي نوصله بقى في الجزء اللي هنا، الجزء التاني من الجهة الأمامية للشنطة. هوصل هظبط الإيد كده وهنزل كده، فهيبقى كده. بالشكل ده كده تمام. ده كده الجزء الأولاني بالشكل ده من أجزاء الإيد دي الإيد الأولانية الجهة دي كده. خلاص خلصنا. هسيب طرف كده عشان ابقى انضفه تحت الشغل، وهرتفع سلسله برضو تثبيت شغل زياده. وننضف طبعا الخيط ده بإبرة التنظيف. انا بستخدم مع الكليم الإبرة دي بحيث ان هي تقدر يعني تتحمل اكتر من الإبرة الصغيرة التانية اللي بستخدمها مع باقي الخيوط. الكليم معاملة خاصة. هبدأ ان انا لضمت الإبرة الخيط كده، بنزل بقى تحت الغرز بعد عن اول غرزة دي، بنزل كده تحت الغرز، تحت اي غرزة تقابلني قدامي، واحاول ان انا اسكن الخيط تحتها كده علشان يتدارى ونقدر نقصه ونبقى متأكدين يعني مطمنين من حتة ثباته كده. بس كده حطيناه اهو داخل الشنطه. تنظيف الخيط الكريم يعني رغم ان هو شغل متعب، بس تنظيف الخيط بتاعه سهل يعني، عشان الغرز اصلا الغرز دلوقتي كبيره والخيط اصلا كبير ذات نفسه. فبس كده هرجع تاني برضه عشان اطمئن كده. ارجع هنا الناحيه دي بس كده تمام. خلصنا كده كده ان شاء الله. الخيط معايا ثابت ومش هيفك. قلنا نقص الخيط بقى الطرف الاخير ده كده. عملنا الاولاني الجهه الاولانيه من الايه من الايد في الشنطه. هعمل الجهه التانية دي، هعملها بنفس الطريقه بالظبط، بس هوصل بقى الخيط. هوصل الخيط تحت او غرزة الباف دي، وهعمل عقدة بداية برا واشدها بالشكل ده، وهرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل الغرزة بتاعتنا بتاعة الباف. وزي ما احنا عارفين الغرزة بتاعة الايد هتبقى بلفتين بس، 1 2 كده بالشكل ده، وهنرتفع ونعمل سلسلة واحدة ونعمل الغرزة التانية 1 2، وهنكمل بنفس الطريقة لحد ما نوصل للطول نفس طول الايد اللي احنا عملناها دي. ارتفع سلسلة والف الشغل وهشتغل تحت الفراغ غرزة بف مكونة من لفتين على الابرة مرتين، 5 حلقات على الابرة، مش لفتين يعني لفتين مرتين، عمودين بلف، عبارة عن عمودين بلفة وسلسلة بينهم. وهرجع افضل شغالة كده رايحة جاية. هكمل لحد ما اوصل لنفس طول الايد دي، وبعدين هوصلها هنا بنفس الطريقة وارجع لكم.